عيون غير واسعة. في البيت رأس فاسد، عينان جاحظتان، أوساخ الطريق وناقلات الجند، والعبث الذي ملأ المكان. فلا هواء هنا، ولا صوت العصافير القديم يدور في شمس الصباح. تغيرت هذه المدينة، صار فيها المنتمون لغيرنا والغارقون. ولا ترى أحدا من الماضي، فقط أشلاء من كانوا على أبوابهم يقفون في أيديهم النوار والدوري، والفرح المليء بكل ما في الروح من أشياء مفرحة. وفي البيت الكثير من الغرور وعزة النفس الكريهة. ما علينا لو فتحنا البحر واجتزنا الحدود إلى حدود الرمل والغيم البعيد، فقط نريد الابتعاد عن الرذاذ وما سيؤذينا. ومن حكم المدينة لا يراعون الفروق ويفشلون متى أصابهم الفزع.